بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الأمين. إنتاج شهر رمضان أهو. بسم الله ما شاء الله. طبعا أنا متفق مع نفسي إن إنتاج شهر رمضان أنا مش هطلعه بيض. كان في بيض موجود من قبل رمضان أهو زي ما احنا شايفين، تمام. فقس في أول رمضان، النهاردة 16 رمضان، فأنا بإذن الله الإنتاج ده مش هطلعه. يعني الإنتاج ده يعني تبركا بالشهر العظيم أنا هفرغ منه بإذن الله أهو. بسم الله ما شاء الله، يعني اللهم بارك. أدي الأب والأم أهو، دول سكر ولوز طبعا، أول جوز امتلكتهم في الدنيا كلها. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. اللهم بارك يا رب، اللهم بارك.